دلوقتي هنتكلم على مجموعة الكوماندز اللي هي Data Manipulation Language أو DML. بتinclude insert و update و delete و select. insert دي اللي بدخل بيها البيانات عندي، update لو عايزة أعدل data معينة في record عندي، delete دي اللي بديليت بيها الريكوردز بتاعتي، select دي اللي بعرض بيها البيانات اللي موجودة عندي. الإكزامبل اللي هنشتغل عليه هو simplified view بس للإكزامبل اللي اتكلمنا عليه المرة اللي فاتت في conceptual و logical design. أنا عندي table employee وعندي table departments و table project و table dependent و table works for، ده اللي هو كان عبارة عن many to many relationship اللي ما بين البروجكت والemployee. table employee 1 ده هو ده مش table عندي، ده كأنه virtual copy بس عشان يوضح لي recursive relationship ما بين الemployee ونفسه اللي هي كانت نتج عنها الفورين كي بتاع super SSN. طيب أول كوماند هنتكلم عليه هو الكوماند بتاع insert. عندي 3 طرق ممكن أكتب بيها insert command. أول حاجة هو هنا طالب مني إن أنا أدخل الفول داتا بتاعت employee ومديني الداتا اللي المفروض أدخلها. شكل الستراكشر بتاع التيبل اللي عندي بتاع الemployee بالشكل ده، دي الداتا اللي موجودة فيه. هو طالب مني إن أنا أدخل البيانات دي كلها. أول شكل لكتابة insert command إن أنا بقول له insert into وبكتب أسامي الكولومز بتاعتي، وبعدين بكتب الكيورد بتاعت values وبكتب القيم اللي أنا هدخلها. لو أنا القيمة اللي بدخلها دي عبارة عن character أو date بحطها ما بين single quotes. أهم حاجة لازم أراعي الترتيب، يعني نفس الترتيب اللي أنا كتبت بيه الكولومز بتاعتي هو نفس الترتيب الداتا، لأن هو simply بياخد أول value يحطها في أول column، تاني value يحطها في تاني column، تالت value في تالت column وهكذا. كده لو فتحت التيبل بتاعي هلاقي الريكورد اللي أنا عملت له insert اتحط عندي أو اتضاف عندي بالشكل ده. تاني طريقة ممكن أدخل بيها الداتا عندي إن أنا أكون عارفة أسامي columns بتاعتي والترتيب بتاعها، وأبدأ على طول أكتب insert into اسم التيبل values وأحط الvalues اللي أنا هدخلها. هلاقي الداتا بتاعتي ظهرت في التيبل بالشكل ده، ان انا بقى عندي الريكورد ده هنا كده اتضاف بالبيانات اللي انا دخلتها كلها. اخر طريقه ممكن اعمل بيها الانسيرت كوماند بتاعي ان انا اكون عارفه مجموعه الكولومز اللي هدخل فيها الداتا، وابدا اكتب مجموعه الكولومز دي والداتا المقابله ليها بالشكل ده. لو رحت على التيبل بتاعي هلاقي الداتا اتضافت عندي وبقى عندي ريكورد اللي هو هنا بتاع الموظف ده، وفي بعض الداتا مش موجوده فيها على حسب اللي انا كنت مدخله. دول كده الثلاث طرق اللي ممكن اعمل بيهم الانسيرت كوماند بتاعي، وده اول كوماند في الدي ام الز. يا اما اكتب كل الكولومز بتاعتي وادخل كل القيم اللي جواها، يا اما ما اكتبش اسامي كولومز واكون عارف ترتيبهم وعارفهم كلهم وابدا ادخل الفاليوز على طول، يا اما اكتب insert into اسم التيبل وابدا احط مجموعه الكولومز اللي انا عايزه ادخل فيها الداتا واحط القيم المقابله ليها.